نشري فيها خضرة et tout، هاد العفايس نسحقوهم. اليوم ما حش نجوز رمضان وحدي، حنجوزو مع صحاباتي. المهم دوك ن partager معكم la journée تاع اليوم كاع كيفاش راح تكون، ونسيو نديرو نخلقوا هذاك الجو تاع رمضان باش الواحد ما يحسش بالغربة. والجو راهو شباب تاع ربيع. و allez البازار منا برك، شوفوا هكذا نطلع وين كاين طوموبيل بيضاء هذيك، نطلع منا نلقى البازار، يعني البازار plutôt يعيطوا له البازار، يعني سوق السبت. Allez allez allez. Evet çok güzel. 3 12 15. Abla 15 lira Bu ne? abla. Bu ne? Büyük lahana, küçük lahana. Aha, Çok güzel yemek oluyor. bilmiyorum. كيما إيه، شكراً. الكرومبو صغير. Abla YouTube'a gir. Aşağı. 10. Tamam. Babası da 10 lira rahat ol. Okey tamam. Buyurun. Teşekkür ederim. ماشي غير ال quantité صغيرة، غير ثلاث حبات. تشكر. Lütfen. Bir tane ne kadar؟ 10 lira tane. 10 ليرة، 10 ليرات الحبة، يعني 15,000 الحبة. ما هذا؟ التفاح اللي يفرح شوية يدير 8 ليرات، يعني واحد 12,000. هاي لك 8 ليرات 12,000، يعني كيلو 12,000 درهم. Voilà. ماطيش هذا ويدير 13 presque 13 ليرة. Var mı 1 lira? يعني 21 ليرة، 21,000 درهم، 22,000. 4 lira ver 4. Pardon. Lütfen.